في الفيديو ده هنقول كل خطوات تخزين المانجا من الالف للياء. لو انتي لسه ما خزنتيش المانجا، هاتي المانجا بتاعتك كلها وتعالي اتفرجي على الفيديو ده، ويلا بينا نعرف عملنا المانجا دي ازاي وهنخزنها طول السنة ازاي بنفس اللون. يلا بينا نقول عملناها ازاي. عشان نخزن مانجتنا السنة دي، تمام، عندنا كمية من المانجا دي اسمها مخد احمر، ودي تبعها مخد احمر، ودي كوبانية، ودي برضو كوبانية. دي اسمها زبدة، الخضرة دي المسحوبة لفوق دي اسمها زبدة. في نوع تاني حبيبي الجماهير، بس طبعا مش اي حد يعرف طعمه، واللي يدوقه عمره ما يبطله، العويس بقى. يا سلام على العويس. دي بقى اسمها عويس بس فص. المانجا دي اغلى انواع المانجا، الكيلو منها ممكن يعمل 200-300 جنيه كمان. انا عندي كمية منها اهي. ودي العويس اللي انا قلت لكم عليها، خطيرة. بتعرفيها ازاي؟ بتبقى المانجايه بتاعتها عريضة كده وواخدة رسمة البوز ده على جنب. هنعمل ايه بقى عشان نخزن مانجتنا الجميلة دي؟ عندنا كمية من المانجا هنغسلها كويس وهنقشرها، وهوريكم بعد كده هنعمل فيها ايه. المانجا الفص اللي احنا اتفقنا عليها دي ما بتتعملش تبع التخزين، دي بتتغسل غسلة حلوة وبتتصفى وبتتساب في التلاجة في طبق عشان خاطر حبايبنا واولادنا ياكلوا منها. غسلتهم بالشكل الجميل ده وصفيتهم من المية وحطيتهم في طبق ظريف كده شيك، وهحطه في التلاجة. كل اللي عايز مانجا هياكل منها. تمام. هي دي مانجا فص عويس، دي غالية جدا على فكرة يا جماعة. العويس لازم ليها البوز بتاعها اللي مايل على جنب ده كده، هي دي العويس، عشان ما حدش يضحك عليكي. بتبقى جسمها مبطط كده وفي سحبة منها بسيطة كده، الشكل اللي انت شايفاه ده. بصوا بقى، قبل اي حاجة انا بعزل المانجا العويس لوحدها على جنب. يعني دي كده عويس انا هشيلها على جنب، تمام كده، عشان دي هقشرها واخرطها لوحدها في طبق. تمام. اي مانجايه عويس انا هاخدها على جنب وهقشرها لوحدها. ليه بقى؟ انا هقول لكم في اخر الفيديو ليه وهنحتاجها في ايه. تمام. اهي عويس، تمام كده. والانواع التانية العاديه هقشرها كلها زي بعض وهحطها في طبق لوحده. يبقى العويس هي اللي لوحدها، والمانجا اللي هي النوع التاني هو لوحدها. دي المانجا بتاعتي بعد ما قشرتها. وعلى فكرة انا ما قشرتش كل المانجا، انا شلت العويس على جنب وهقول لكم ليه دلوقتي. تمام كده. هقشر كمية العويس وهرجع لكم. دي المانجا العويس بتاعت اللي انا قشرتها وخليتها على جنب. تمام. هبتدي اقشر اخلي المانجا من البذر تماما. هخلصها وهرجع لكم عشان ما اطولش عليكم الفيديو. دي كده كمية المانجا بتاعتي بعد ما خليتها من البذر بالشكل الجميل ده. وده الهالك اللي طالع منها، طبعا ده مش هيترمي عشان حرام، انا عندي الاولاد هيتسلوا عليه. تمام كده. انا خليت بقى المانجا العويس عشان نخليها مع بعض. ليه بقى؟ عايزه اوريكم جمال منجايه العويس. يا سلام، بصوا ناشفه. هي العويس كده ميزتها انها بتبقى ناشفه. لما بتيجي تخليها كده بصي بالشكل ده، بصي المنجايه بتبقى ماسكه نفسها. حتى لو انت عايزه تزيني بيها تورت، بصي حاجه فخمه. العويس دي حقيقي ادمان، لو جربتيها مره مش هتعرفي تاكلي اي نوع مانجا. ليه بقى انا خليت المانجا العويس لوحدها والمانجا العاديه لوحدها؟ ليه بقى؟ عشان انا عايزه اميزها عن المانجا التانية. ليه؟ عشان لما اجي اخزنها هحط مع كل كيس مانجا شريحتين من العويس. دول بيعملوا ايه؟ دول بيخلوا المانجا ليها طعم وريحه
وقوام حكايه. انا المانجايه العويس دي مش هخلي فيها ولا حته مانجا كده، تمام. دي في الاكل فخامه حقيقي، جربوها. في العصير بتخلي العصير في حته تانية خالص، ادمان حقيقي يا جماعه، والله ادمان. انا عندي الجماعه لما بيجوا يجيبوا لي بقول لهم انا عايزه عويس بس. بصي المانجايه كتله واحده، هخلص الكميه كلها وهرجع لكم عشان نبدأ نعبي المانجا بتاعتنا في اكياس، وهنعرف ازاي نخليها تقعد فترة طويلة عندنا، وازاي نخليها بنفس اللون الجميل ده. هرجع لكم تاني. ودي شكل المانجا بتاعتي بعد ما قطعتها، خليتها من البذرة وقطعتها شرايح زي ما انت شايفة كده. القطعة دي كفيلة تغير لي طعم العصير بتاعي. يعني انا هوريكم دلوقتي هعمل ايه. انا دلوقتي عندي كمية من كاس التخزين، بفتح الكيس بالشكل ده، تمام كده، وبركن اللويس كده على جنب، وبجيب طبق المانجا اللي هي الانواع المختلفة التانية. باخد مثلا اهو على قد كمية العصير اللي انا هعملها، كده مثلا، ده كده اهي، تمام. هغسل ايدي كده. ده كده مثلا هيعمل لي مثلا دورق كويس او اكتر طبعا، لانه قابل للزياده. انا بخففه وبزود عليه ميه عشان بس ما يبقاش مركز ويتعب الاولاد، تمام. بجيب شريحه من اللويس وبحطها، او حسب الكميه اللي عندي. لو انا عندي مثلا كميه عويس وفيره بحط، بس القطعه دي انا بقول لك اهو اعمليه على ضمانتي. القطعه دي من العويس تغير لي طعم العصير تماما، وتخليه لي زي بتاع بره بالظبط. تعالي بقى نشوف هنقفل الكيس ازاي. بنعمل ايه؟ بنسحب الكيس كده لفوق كده، وناخد الهواء ده ونطلع بيه لفوق كده، تمام اهو. وابتدي اخلي العصير بتاعي يرتاح، ولو في اي هواء انا بطلعه، ولو في شفاطه مثلا بتاعه عصير او اي حاجه بسحب الهواء بيها، تمام اهي كده. واجي على بعض واعمل كده. انا العصير بتاعي كده جاهز للتخزين. نعمل مع بعض كيس تاني، بعمله كده عشان خاطر بس الكيس ما يتلحوسش من بره. بجيب كميه من المانجا العاديه، تمام بالشكل ده، وبجيب قطعه من العويس بالشكل اللي انت شايفاه ده اهو. نعمل كده كيس، نطلع الهواء الهواء ده هو اللي بيخلي لي الحاجه ما تقعدش فتره، تمام اهو. تمام كده. انا هكمل باقي الكميه عشان ما اطولش عليكي وهرجع لك تاني. ودي كده الكميه عندي بعد ما كيستها، تمام بالشكل ده. خلصت الكميه عندي، اللهم بارك، حاجه كده بسم الله ما شاء الله. يلا خزيني المانجا وحطيها في الفريزر بالسنه، تمام. بالطريقه دي تكوني مطلعه منها الهواء، هتقعد معاكي سنه كامله. الناس كلها هتخلص المانجا وانتي لسه عندك مانجا، تمام. يلا جربيها بالطريقه اللي انا قلتلك عليها. تابعي الفيديو للاخر واسمعي للاخر واعملي اللي انا بقولك عليه، وانتي هتاخدي احلى مانجا طول السنه. ما تنسيناش في اللايك والشير والسبسكرايب وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. وبألف هنا وشفا. دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
في الفيديو ده هنقول كل خطوات تخزين المانجا من الالف للياء. لو انتي لسه ما خزنتيش المانجا، هاتي المانجا بتاعتك كلها وتعالي اتفرجي على الفيديو ده، ويلا بينا نعرف عملنا المانجا دي ازاي وهنخزنها طول السنة ازاي بنفس اللون. يلا بينا نقول عملناها ازاي.